السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في قناتكم التعليمية قناة نون. هذه كما كنعرفوا جميع كرة واللي نقدروا نقولوا عليها عندها الشكل ديال اون سفير. في هذا الفيديو غنتعرفوا كيفاش نحسبوا المساحة ديال اون سفير وحتى الحجم ديالها. يلا معايا. غنتعرفوا على المساحة والحجم ديال اون سفير من خلال التمرين التالي. نعتبروا لا سفير اس اللي المركز ديالها هو او والشعاع ديالها هو ار. السؤال الاول المطلوب منا هو نحدو المساحة ديال لا سفير. السؤال الثاني نحدو المساحة ديال النصف العلوي من لا سفير. والسؤال الثالث نحدو الحجم ديال لا سفير. غنبداو بالاجابه على السؤال الاول اللي المطلوب منا هو اننا نحسبوا المساحه ديال لا سفير. باش نحسبوا المساحه تاع لا سفير اس غادي نحتاجو نديرو لانتيغرال ديال اون سيرفاس اليمونتير دي اس. طبعا غادي نانتيغريو على لا سفير اس. هنا سي اون انتيغرال دوبل حيت راحنا نحسبوا اون سيرفاس. ديما فاش كتكون عندنا اون سيرفاس كتكون لانتيغرال دوبل. الا كان عندنا ان فوليوم كيكون انتيغرال تريبل. وإلا كنا غير على بعد واحد يعني على خط ولا تما كيكون عندنا اون انتيغرال سامبل. دابا السؤال اللي كيطرح نفسه هو هاد دي اس. شمن دي اس في دوك لي دي اس اللي شفنا في لي كوردوني سفيريك. كنا شفنا ثلاثه تاع التعابير تاع دي اس. اللي بغا يشوفهم غيلقى لا فيديو في صندوق الوصف. هنا كي غنديرو باش نعرفوا اين الدي اس في هادوك. رحنا على بغينا نحسبوا المساحه ديال لا سيرفاس، يعني حنا على لا سيرفاس. وفات هادو هما دوك ثلاثه تاع لي دي اس اللي كنا شفنا في لا فيديو اللي قبل. الا كنا هكذا غادي تكون هذه هي الدي اس، يعني الا خدينا واحد لا طرونش في هذا المستوى غادي تكون هذه هي الدي اس. الا خدينا اون طرونش هكا غادي تكون هي هاد الدي اس. وإلا كنا على سيرفاس غادي تكون هي هذه الدي اس. دونك حنا بغينا هاد الدي اس هذه. بغينا نمثلو الدي اس على هاد الكره. غنديرو واحد ديبلاسمون اليمونتير هكذا، واحد هكذا، ونكملو على المساحه ديالنا. هذه هي الدي اس. دونك شنو درنا واحد ديبلاسمون اليمونتير هكذا، يعني مشينا سويفون تيتا. هاد ديبلاسمون غادي تكون لا لونغور نتاعو هي هاد الضلع مضروب في الزاويه اللي دار بها اللي هي تيتا. وهاد الضلع قلنا هو ار سينوس في. دونك هنايا تابعت دي اس. دي اس غادي يكون فيها بعد الضلع الاول هو ار سينوس في دي تيتا. الضلع الثاني مشينا هكا، يعني في لو سونس ديال في، مشينا سويفون في، يعني درنا واحد ديبلاسمون هكا. هذاك الديبلاسمون غادي يكون هذاك لاخر غادي يكون لا لونغور نتاعو هي ار دي في، يعني ار دي في. فوالا. هنا عندنا ار يعني ار او كاري. غادي نرتبو هادو سينوس في دي في دي تيتا. هنا في لا فيديو اللي قبل كنا شفنا هذيك كتبناها ار صغيره، ار صغيره يعني هذاك الار اللي كيكون هنايا. ولكن دابا حنا على لا سيرفاس. فاش غادي نكونوا على لا سيرفاس غادي تكون ار صغيره هي نفسها ار كبيره. وبما ان ار ثابت نقدروا نخرجوه من الانتيغرال. دونك اس كتساوي ار او كاري ار au carré. L'intégrale, هنا نقدروا نديرو لا سيباراسيون دي فاريابل. الانتيغرال نتاع سينوس في دي في الانتيغرال نتاع دي تيتا. دونك هاد الانتيغرال دوبل قسمناها
وحطينا كل فاريابل بحدها، هذا تيتا و دي في. دابا اللي مهم هو اننا نعرفوا لي بورن نتاع في ونتاع تيتا. هنايا باش نعرفوا لي بورن غادي نشوفوا على من كنانتيغيو على لا سفير كلها. الا كنا نانتيغيو على لا سفير في غادي غادي تمشي من زيرو وهي هابطه حتى لبي. دونك في غادي تمشي من زيرو حتى لبي، و تيتا غتضرب الدوره كامله، يعني تمشي من زيرو حتى لدو بي. باش هكذا نكونوا رسمنا لا سفير كلها. يعني مثلا هذه غادي تمثلنا في، الا كانت في هنايا راه كتساوي صفر غادي تبقى غاديه وتكبر تكبر تكبر حتى توصل لبي. يعني هذه كامله هي في الا كانت من زيرو حتى لبي. من بعد غادي ندوروها يعني الطيطه غادي تدور بدو بي، يعني غادي نشدو هذا الشكل وغادي ندوروه بدو بي. هذا الشكل الا دار لنا دوره كامله غادي يكون رسم لا سفير كامله. صافي دابا بقى لنا غير نديرو لانتيغرال او كاري. لا بريميتيف تاع السينوس هي موان كوسينوس في من زيرو حتى بي، ولا بريميتيف تاع دي تيتا هي تيتا من زيرو لدو بي. و كنحسبو ار او كاري. هذه غادي تعطينا زوج، هذه تعطينا دو بي. دونك لا سيرفاس هي 4 بي ار او كاري. هذه هي لا سيرفاس دون سفير. ندوزو دابا السؤال الثاني. المطلوب منا هو نحسبو المساحه ديال لا دومي سفير سوبيريور، يعني غير النص ديال هاد الكره، النص الفوقاني. نفس الشيء حنا على المساحه الخارجيه، يعني غادي نخدمو بنفس التعبير. دابا الفرق فين كاين هو لي بورن. قبيله كنا مثلا في مشينا من زيرو حتى لبي، علاش؟ حيت كنا بغينا نرسمو لا سفير كامله. دابا غادي نحبسو غير هنا حيت عندنا غير الجزء الفوقاني تاع لا سفير. دونك غادي نمشيو غير من زيرو حتى لبي سور دو. بالنسبه لفي غتمشي من زيرو حتى لبي سور دو. وبالنسبه لتيتا تيتا نفس الشيء، غادي تضرب دوره كامله باش نرسمو النصف العلوي تاع لا سفير، يعني غادي تمشي من زيرو لدو بي. غنبقاو لي ميم بريميتيف. لي بورن هما اللي غيتبدلو. هنا غادي تعطينا ار او كاري، هادي غتعطينا واحد وهاديك دو بي. دونك المساحه ديال لا دومي سفير هي دو بي ار او كاري. السؤال الثالث المطلوب منا هو نحسبو الحجم ديال لا سفير. الحجم عادة كنرمزولو في، يعني فوليوم، هو لانتيغرال ديال دي في. سي اون انتيغرال تريبل، حيت راه حنا كنحسبو الحجم يعني عندنا 3 تاع الابعاد. دي في هو لو فوليوم اليمونتير، كنا شفنا التعبير ديالو في الفيديو السابق. وكاين اللي كيسميه دي طو، التعبير ديالو هو ار او كاري. باردون هنا غادي نستعملو بوتي ار. هنا غادي نستعملو بوتي ار حيت غادي نكونو في وسط من لا سفير، يعني ماشي غادي نكونو غير على لا سيرفاس، يعني غير على برا، غادي نكونو من الوسط حتى لا سيرفاس. دونك غادي نستعملو ار صغيره. دي ار sinus phi d phi et d theta v égal. هنا ما نقدرش نخرجوا الار حيت ما راهش كونستون، ما حناش على لا سيرفاس، يعني ماشي ار كبيره غادي تبقى لداخل. غادي نديرو لا سيباراسيون دي فاريابل. غادي نسيباريو دي ار بوحدو، دي في بوحدو، دي تيتا بوحدو. دونك غادي تكون عندنا ار او كاري دي ار l'intégrale تاع sinus phi دي في و l'intégrale نتاع دي تيتا. بقالنا دابا نشوفو لي بورن. لي بورن بور لو ار غادي يمشي من زيرو حتى لار كبيره، يعني غادي ياخد من زيرو حتى لار كبيره.
في باش نرسمو لا سفير كاملة كما شفنا غادي نمشيو من 0 حتى ل بي و تيتا باش نضرب دورة كاملة تمشي من 0 ل بي. L'intégrale de r au carré هو r au cube sur 3 من 0 ل r. L'intégrale de sinus هو moins cosinus من 0 ل pi و l'intégrale de θ هو θ من 0 ل 2 pi. Donc هذه غادي تعطينا r au cube sur 3 هذه تعطينا 2 و هذه تعطينا 2 pi. Donc le volume d'une sphère هو 4 pi r au cube sur 3.